فرح تيفي. واليوم جيتكم فيديو جديد. المهم هاد لا فيديو هذا غادي ندير فيه استعراض الحساب ديالي. واخا صراحه باقي يلاه باديه فيه، وغادي نوريكم كل شيء بالتفصيل. ولكن قبل من هادشي ما تنسوش ديروا لي لايك او سبسكرايب وتفعيل الجرس وبارطاجيو اللي قديتو عليه. المهم بارطاجيو. وبالنسبه للفيديو تاع البارح راه كنت درت ماشي مسابقه باش المهم هو فيديو لا وصل 1000 في. دابا راه يلا وصل 50 في نهار. المهم الا وصل هذاك الفيديو 1000 في راه غادي ننزل فيديو ديال سرقه الحسابات. مستحيل انك ما تكونش شريتي شي كونت. اللي كتشوفوه هو سرقه غير من الفيسبوك، كتحتاج غير الفيسبوك صافي. انا قلت كلشي صافي. المهم لا تخربق فيه تما. دابا اي حساب كيبان لك في الفيسبوك عنده بحال دابا انت تمشي تكتب فري فاير في الفيسبوك، اي حساب كيبان لك في الفيسبوك مليح كتمشي تاخذ غير سميه صافي هو ولا ديالك. المهم بحال هكذا. هذا هو الفيديو. اما الطريقه باش انك ديرها راه خاص توصل ل1000 وغادي نلوحها ان شاء الله. وعاوتاني قلت واحد المسابقه اخرى تحت لي فراسي انني من غادي نسرق شي كونت غندير عليه مسابقه. والمسابقه هي هذه انك تشارك لاشين مع 10 ديال الناس فما فوق. المهم تشاركوا سميتو مع 10 والفوق هي وصافي. غادي وهذوك 10 ماشي غتشاركوا معهم، خاصهم يديروا لي ابوني. اوكي. المهم دابا غادي نمشيو لاشين باش نوريكم. المهم ها هي لاشين هي هذه كيف ما كتشوفوا. هادو كيبان لك يطلع وكينزل هادشي. المهم هو قبل يوم واحد هو هذا الفيديو. شفتوا. المهم انا كدا غتدخلوا وغادي ديروا لي شي تعليق وحفيز. المهم في هذا الفيديو الجاي راني غادي نخلي لكم في الديسكريبشن الرابط تاع هذا التعليق ديال هذا الفيديو هذا سرقه الحسابات. المهم هذا الفيديو هذا غنخلي لكم الرابط ديالو في الديسكريبشن تدخلوا ليه. المهم غير تسالوا هذا الفيديو وباش نوريكم الحساب ديالي خاصكم ما تفلتوا حتى شي مقطع. بقاو باش تشوفوا كل شيء بالتفصيل على الحساب ديالي. المهم هذا ضربوا لي 27، هذا ضربوا لي 74، هذا ضربوا لي 40، هذا ضربوا لي 47، هذا 54، هذا 49. المهم عندي 45 ابوني. بقى لينا 5 وغادي نوصلوا ل 50 ابوني وان شاء الله نوصل في اقرب وقت ل ابوني. بالنسبه للناس دابا اليوتيوبرز الكبار داكشي كيتزادوا لهم كل نهار 1000 ابوني. كتمشي عندهم داكشي بالالاف. المهم انا قلت لكم غير 100 ابوني صافي. صراحه نتوما بحال ما عرفت ملي كديروا ابوني كتجيكم بحال ثقيله ولا شنو سميتو. راه ما غادي تخسروا حتى شي حاجه. غاديروا ابوني وشاركوا القناه راه ما غادي تخسروا حتى شي حاجه. اللي قال لك غيخسر شي حاجه يكتبها لي في الكومونتير نشوفوا واش غادي يخسر. حتى شي حاجه ما غادي تخسرها. المهم ندوزو دابا للاستعراض. المهم راني خرجت لي فري فاير. ماني مشيت خرجت وعاوتاني عاود دخلت. المهم شحال ما بقيت شوبات في قرينه. هذه دابا الصفر ديال لندا كان كنت شوبات 400 ديال منظر هذاك المتجر الغامض. المهم انا نقول لكم هادشي كله على الشوب وشحال كنشوبي وداكشي كله غادي نقول لكم. غير تابعوا الفيديو. المهم اول حاجه غندخلوا للخزنه. بعد انا اول حاجه عندي شخصيه الوك. المهم كان ديك الساعه شريت فارباس. هاد الفارباس هذا شريتو من المتجر الغامض كان طلع لي التخفيض 45% وشريته. وهذا من دياموند رويال. هادشي كله صافي دياموند رويال. هذه التيكيتات الحمرين.
ماجيك كيوب، تلاح فابور هذا. هذه دياموند جولد رويال، دياموند تلاح فابور ديك السيمانة. دياموند هذا غير دخلت عطاوني هاد راس الدجاجة. هذا الدياموند لا، كانت لح فواحد سميتو ديال الرقائق ديال سميتو. كنا كنجمعوا واحد الترفات وكيقول لك دير لفه بهم. المهم ها هو، عندي هذا عندي هذا عندي هذا عندي هادو، هادشي كله. المهم رانا كونط يلا بادية فيه. دخلنا لهادشي، هادشي دخلنا ليه وهادو لا مازال. المهم عندي هذا وهذا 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 وهذا. المهم مسكينة تاع البنات هما اللي كنشري انا. وصافي هاد التيشيرتات هادو عاديين هكذا. وصافي دابا ندوزو هنا. عندي هذا وهذا وهذا وهذا. الصراحة واعر هاد الفرباس وهذا كنت شوبت، قلت لكم جا المتجر الغامض وشوبت 400 دياموندا. كان طاح لي تخفيض شويه غالي. سقط الخبر بلي طاحوا ليهم شي وحده تخفيض 91%. اذا الفرباس راه غير ب50 دياموندا. المهم كان معرض طاح لي بديك 200 دياموندا الفرباس. شريت سميتو الفرباس وكانت عندي اصلا انا معرض 200 دياموندا قبل، هي 600 دياموندا اللي كانت عندي في الكونت. وكنت قلت يا نشري هذاك. المهم هادو مسكينات اللي عندي هادو. المهم نكمل لكم. وكنت قلت يا نشري سميتو، يا نشري فاباس، لا يا نشري داك كونوشي. كانت ديك الساعه كونوشي تاع خط تطوير موضه. قلت يا نشريها ويا نشري ديك سكين ديالت المتجر الغامض. صافي قلت كونوشي فيها دوك الوريضات كيتمشاو سميتو احسن من ديال المتجر الغامض. اذا غنشري تيكيتات وغنبقى ندير سبين. خسرت الجامود كله اللي عندي، خسرته فيه وما جانيش. جاتني المحفظه صافي. المهم انا دروك كنوريها لكم. المهم عندي هنايا بغيت غير نشري وشريت هادو 6 تيكيتات من هادو. بدا نشري بطاقه ديال الماجيك واحد 79 دياموندا باش نبدل الاسم. المهم ها هما شتو هادو هما اللي كيعطيوهم لك في اللفه ملي كدير اللفات هكذا. المهم دوزو الشخصيه تغيير اولوك. هو باش تعرفوا عرفتي شحال مره وانا كندير لكم هاد الاستعراض وما كنصدقش. داك لعبت انا غير لا ندخل دابا. المهم هو الفرباس بقاو حتى الاخر باش نوريكم الفرباصات اللي شريت وشحال من حاجه كي ولا. المهم الصراحه كرهت المونتاج والله. ما بقيتش كان مونتاجي الفيديوهات ديالي مع صافي كيجيني داكشي بحال ممل. هادو كلهم غير ديال فارباس. هذا واقيلا كان ديال شي فارباس. وهذا الصراحه جات اللبسه واعره. هذا المهم هادشي اللي كاين عندي. ستوب نديرو شي لبسه. هادي اصلا راه هادي لها جا زوين جا زوين. لا المهم هادو كلهم جوارين شويه. وريني
باين راه ديال الديامونط رويال. المهم بحال هكا خلو هذا. ما زيدش عليا نهز السلاح. ها مازال ما كملناش. المهم غادي ندوز دابا، ملي غندير لكم استعراض ديال هادشي هذا اللي عندي. غندوز غادي نوريكم كيفاش ديروا الهيد شوت في التدريب. غنلعب تدريب. المهم هكذا. ما عرفتش علاش انا فين كنشوف ندير شي شخصيه تاع الدري كيطلع لي هادشي هذا هكذا. المهم هادشي واقيلا وريتو لكم. صافي دابا دوزنا داكشي كله اللي عندنا. فالباس ما شريتوش. صافي هادشي خليه هنا. زيد عاوتاني دابا فين غنمشيو. غنمشي للكرويال نوريكم هادشي. ما بقيتش كندير عليه سبين. بلا ما ديروا لي سبين كتخسروا غير الديامونت ديالكم. ما غادي يجيك حتى الاخر ولا ما قبل الاخر الا كان عندك الزهر. المهم مسكين باقي ليه 4 ايام وغيمشي ويجي واحد اخر. وقيلا غيعاودوه. المهم هكذا. صراحه كنت وحشت هاد الحاضين هادنا مع شي شهرين وما محيدين علينا. هادشي كله واخده يندوزو دابا الرقصات. هادشي مملوك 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 مملوك. راعي البقر مملوك. هادشي هذا عمري ما وصلت ليه. هاد الصف كله. هاد الصف كله هذا عمرني ما ديتو. هاد الصف كله شي وحده فيهم قالك كلهم. وحده فيهم عمرني ما وصلت لهم. المهم ندوزو دابا المجموعه والاسلحه. ندوزو المجموعه. عندي هادي راه كضحك على راسك. انا كنضحك عليك كي